ازيكم حبايب قلبي، عاملين ايه؟ النهارده فيديو جديد وهنجرب حاجه جديده من السناكس اللي معايا النهارده يا جماعه اسمه لونج. قراميشو لونج، 3 اطعمه. قراميشو لونج 3 اطعمه. نجرب كده يا جماعه ونشوف مع بعض ايه المنتج الجديد ده وايه طعمه وايه دنيته. ده يا جماعه سعره 2 جنيه. انتوا متخيلين سعر الواحد من ده 2 جنيه؟ تمام؟ يعني التلاتة دول كده ب6 جنيه. تمام. هو عبارة عن صوابع طويلة كده. أول مرة أجربها. نجرب كده ونشوف. هو أول طعم معانا ده بطعم الفراخ. ده شكله، ده شكل الكيس يا جماعة عشان لو عايزين تشتروه. نجرب كده وندوق. مم. طعمه حلو. نفس زي السناكس اللي بينزل في السوق اللي هو البوز والتخين والكلام ده، بس ده اطول شويه. نشوف طعم الفراخ. اول واحد معانا ده طعمه حلو جدا. تاني طعم معانا ده بطعم الطماطم. ده يا جماعه اسمه قراميشو لونج عشان تبقوا عارفين اسمه. ده سعره 2 جنيه عشان محدش يضحك عليكم. تاني طعم معانا ده بطعم الطماطم. ربع تاكله هو اطول من كده. ادي دي تاني. طعمه حلو فعلا. تالت طعم معانا ده قراميشو لونج بطعم الفلفل الحلو. الكيس بيبقى فيه 3 صوابع. ده اخر طعم معانا. ده طول الصباع. بص طوله عامل ازاي. ده كده صباع بوزه كامل. ده يا جماعه سعره 2 جنيه عشان لو عايزين تجيبوه. على فكره طعمه حلو جدا بالنسبه لسعره. تحفه. 3 اطعمه بصراحه حلوين جدا. دول ال3 اطعمه اللي احنا جربناهم النهارده. اتمنى ان انتوا تجربوهم، هيعجبكم قوي. ونصيحه مني ليكم جربوه على ضمانتي. باي.